دونك قلنا في هاد لا سيونس ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا الكوريجي ديال ليكزيرسيس ديال التي بي اللي كنا خلينا اخر مره ديال لي بروسيدور ستوكي ولي فونكسيون. دونك ديما راه حنا اون سو سيتو دون لا دوزيام بارتي الا بغيت تدخل ديال لو لونغاج اس كيو ال هي لا بارتي اوبتيميزاسيون. شفنا لا بارتي ديال لي روكيت بمعنى دابا كلشي خصو يكون كيميتريزي لي روكيت دي دي ال لي روكيت دي ام ال لي روكيت دي ال لي روكيت دي سي ال. دابا غادي نشوفوا لا بارتي اوبتيميزاسيون ديما. دونك شفنا لي زاندكس شفنا لي فيو الدور ديالهم في لوبتيميزاسيون ديال لي تريتمون ديال لي روكيت اس كيو ال سيتادير في لو طون دو ريبونس ديال واحد لا روكيت. داكوغ دونك من بعد شفنا لي بروسيدور ستوكي ولي فونكسيون. دونك حتى هما قلنا واحد لو موين اللي كيساعدوا انك توبتيميزي لو طون دو ريبونس ديال واحد لا روكيت اس كيو ال ياك من لو فيت انك كتنزلهم داك لي تريتمون ديالك كتنزلهم في واحد لو بروغرام اللي كيتستوكا في لا باز دوني ويقدر يكون بروسيدور يقدر يكون فونكسيون. دونك قلنا لا ديفيرونس بيناتهم سي كو اون بروسيدور ستوكي كتعمل ان تريتمون ما كتروتورنيش واحد القيمه تقدر غير تافيشي بدي سيليكت ودي فونكسيون ستوكي. دونك اون فونكسيون ستوكي بحال اون بروسيدور ستوكي حتى هي ان بروغرام اللي كيتستوكا في لا باز دوني غير اون فونكسيون ضروري خصها تريتورني واحد القيمه واحد لا فالور سكالر بمعنى فانكشن ضروري خصو يكون عندها واحد الريتيرن. دونك هذا من جهه اخرى قلنا فونكسيون كنعيطوا لها بسيليكت اون فوا كريي كنعيطوا لها بسيليكت وبروسيدور كنعيطوا لها بكول. D'accord, donc هنايا نشوفوا l'exercice ديالنا قال لك pour gérer les membres d'un forum de programmation on dispose de la table suivante. عندي la table membre فيها pseudo, email, mot de passe, date de naissance, date d'inscription مع la ville. Donc la première question قال لك créer la table membre. Donc باش نكريو la table membre la requête هي create table membre افتح القوس pseudo مثلا varchar note nul primary key virgule email varchar مثلا virgule mot de passe varchar virgule date de naissance date virgule date d'inscription date virgule ville texte ولا varchar ولا enum الى اخره. Donc بعد شنو قال لك enregistrer quelques membres dans la table. Donc même انا enregistrer quelques membres dans la table بمعنى نطلب منكم انكم تعملوا دي inserts في la table membre. وكان الملاحظه اللي بغيت نقول لكم وهو في واحد الانسيرت حنا تعودنا ان في انسيرت كنعطيو انغوجيسترمون واحد. مثال الا خديت مثلا هاد لا طابل ايتوديون نقدر نقول له ايتوديون عندي فيها غير جوج لي كولون نقدر نقول له انسيرت ياك انتو ايتوديون فاليوز ونعطيه شحال من قيمه قلنا جوج مثلا غادي نعطيوه 13.13. ما تنساوش هذاك السيمبل كود هنايا في لي فالور هذا ما تنساوهمش. دابا الا عملت هاد لا روكيت هادي غادي تيكزيكوتا واحد لونغوجيسترمون هانتوما تزاد لي واحد. دونك الا بغيت نزيد بزاف او ميم طون نقدر ندير انسيرت وحده وفيها بزاف ديال لي زونغوجيسترمون. نقدر نعمل انسيرت انتو ايتوديون فاليوز ها لونغوجيسترمون الاول ونعمل شنو فيرغول ها لونغوجيسترمون الثاني فيرغول ها لونغوجيسترمون الثالث الى اخره. دونك دابا هنا بروكيت وحده شوفوا شحال غادي نزيد واحد جوج ثلاثه ديال لي زونغوجيسترمون. الا عملت اكزيكوتي واش ايتوديون غادي نجبرو تزادو ثلاثه دونك تزاد 7 و8 و11 هما اللي تزاد. بمعنى فوسط روكيت وحده تقدر تعمل بزاف ديال لي زينسيرت سيتادير بزاف ديال لي زونغوجيسترمون في روكيت انسيرت وحده صافي. Donc, la troisième question. Créer un programme qui renvoie la liste des membres d'une ville donnée. Donc, أول حاجة باش يقول لك un programme خصك تعرف واش fonction ولا procédure. هذا fonction ولا procédure. procédure. فوالا ما كيردش قيمة واحدة ما كيرد لا ليست. دونك لا ليست ما كايناش fonction كتريتورني لك un curseur بمعنى une liste. دابا بمعنى هذا غادي يكون اون بروسيدور ونبداو. دونك حنا كنعرفوا كيفاش كنكري بروسيدور. كيفاش اول حاجه شنو خصني نعمل ديليميتر فوالا سلاش مثلا سلاش غادي نجي لهنا ونعملو نبداو باش كرييت
بروسيدور بروسيد مثلا نسميوها بروسيدور مومبر باغ فيل مثلا. واش كنعطيها شي بارامتر ولا ما كنعطيهاش؟ الا كنعطيها البارامتر خصني نديكلاريه هنا. دونك قال لك دون فيل دوني، دونك اوتوماتيكمون خصني نعطيها واحد الفيلا واحد لادي. دونك هنا خصني نمشي نشوف في لا طابل مومبر كيفاش مديكلاري فيل. في لا طابل مومبر نشوفو كيفاش مديكلارين فيل. فيل مديكلاري التكست. ثاني خصنا نعدلو التكست. فوالا دونك غادي نقول له البارامتر نسميه اللي بغيت، سميتو في مثلا ولو تيب ديالو تكست. ما تقدرش تعمل هنايا انت ولا دبل، ولا تقدر تعمل على ليميت تقدر تعمل فارشار، باش كي فارشار كيف تكست. ما تقدرش تعمل دات ولا انت ولا شي حاجه غير هادشي. بمعنى هذاك البارامتر خصو il doit correspondre الا بغيت تقول لو تيب ديال لا كولون فيل، خاطر هو اللي كيمثل داك لا فيل. واش مفهوم؟ دونك هنا نخليوه التكست صافي. دونك كرييت بروسيدور سميتها بين قوسين لي بارامتر. كون كان بارامتر اخر شنو غادي نعمل؟ فيرغول مثلا، فيرغول زيدي اخر انت مثلا. صافي. غير هنا الفرق بينات لا بروغراماسيون هنا بحال في السي كتعمل لو تيب هاد لا فال لو تيب هاد الفاريابل. هنايا لا كتعمل الفاريابل هاد لو تيب صافي. دونك شنو قلنا مور هادشي شنو كيجي؟ بيجين. فوالا كتعمل لو تريتمون ديالك. لو تريتمون شنو هو؟ كي افيشي لا ليست ديال لي مون. دونك سيليكت اول فروم ممبر صافي وير فيل شنو كتساوي هاد في فوالا بوان فيرغول. صافي هادشي اللي كتعمل. كنجيو نعمل هاد. الا كنتو في الكونسول ما تنساوش تشدو هذاك الديليميتر هنا، سينو الا كنتو خدامين هنا ماشي مشكل صافي. دونك ممبر عندك تمشي تغلط في السميه ديال لاطاب ولا كولون حتى هي مسميه هنايا فيل. دونك هادي كيسميناها بروسيدور مومبر باغ فيل. دونك دابا الا جيت وعملت اكزيكوتي انا غادي نجبر هاد التكريات في لي بروسيدور. الا كنتو في الكونسول غادي تيكزيكوتيوها بكول لحقاش هادي سي اون بروسيدور. دابا في بي اش بي ماي ادمين شنو غادي نجي لهنا؟ غادي نسيليكسيونيها ها هي، غادي نعمل اكزيكوت. لاحظوا معايا مزيان حيت كان اكزيكوتيها كيعطيني ندخل اون فالور لحقاش عندها ان بارامتر. ها هو في دو تيب شنو؟ تكست. مثلا غادي نقول له طونجي. دونك الا قلت له طونجي غادي يعطيني هما هاد لي مومبر ديال طونجي. شوفوا دغيغ شنو عمل، راه عمل واحد الكول من بعد ما دوز هذاك البارامتر عطالو في القيمه شنو طونجي، عيط الكول صافي وعيط لا فونكسيون لا بروسيدور وعطاها واحد البارامتر. دونك الا جينا دابا بنفس الطريقه جينا اكزيكوتينا هذيك لا بروسيدور وبدلنا البارامتر. دونك الا عملت اكزيكوتا وغادي يطلع لي غير لي لا فيل ديالهم هي كذا صافي. دونك هذه لا بروميير كيسيون. ندوزو نشوفو لا كيسيون سيفونت. قال لك créer un programme qui renvoie le nombre total des membres du forum. دابا كي renvoie le nombre دونك هذه واش بروسيدور ولا فونكسيون؟ فونكسيون فوالا لحقاش كترد واحد العدد. فوالا. دونك حتى انا غادي نبدا عاد ديما بدا بعدا غير بدا باش ان ديليميتور ديليميت. فوالا. ساه ديليميتر تقدر تبدلو ياك ماشي سلاش غير غير انا في الاخر تشد به فوالا. صافي. هنا تقدر تبدلو دير دولار ولا دير اللي بغيتي دياز. دونك كرييت مثلا فانكشن لو نون د لا فونكسيون نسميوها مثلا مومبر فورم مثلا. واش غادي نعطيها بارامتر ولا ما غاديش نعطيها بارامتر؟ لا ما عطيوها والو
غادي نعطيها حتى شي حاجه لحقاش قال لي ديال الفورم كامل صافي. شنو خصها تريتورني؟ عاد ريزورني النومغ توتال عاد نديكلاريوها ست. دونك ريتيرنز بعدا شنو؟ انت لحقاش لو نومبر راه عدد. شوف كيما تعمل كرييت فانكشن السميه ديالها خصك تعمل موراها ريتيرن. شنو كتريتيرن؟ دابا بويسكو لو نومبر سي ان نونتي صافي بيجي. دابا هذاك لو نومبر انا واش عارفو ولا ما عارفوش؟ شحال كاين من نومبر في الفورم ما عارفوش. غادي نديكلاري واحد الفاريابل ها هو ديكلار سميوه ان دو تيب ديالو غادي يكون حتى هو انت. نقدروا نعطيوه قيمه بار ديفو مثلا ديفولت زيرو. هادي شنو المعنى د هاد؟ بحال الا عملتي انت ورجعتي للستار ياك وعملتي شنو ست ان الى ان بس شنو زيرو. دونك هاد الجوج هادو نقدر نجمعهم في انستركسيون وحده هي ديكلار ان انت ديفولت زيرو. اولا هنا ديكلاريتو هنا عطيتو واحد القيمه. واش انا هاد القيمه غادي تبقى زيرو؟ خصني نجيبها من ناين. بشحال عندي مومبر في الفورم بمعنى خصني ندير اون روكيت. ان روكيت دو سيليكسيون نعدلو لا انتو. فوالا دونك هنا شحال عندي من واحد؟ دونك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. شنو حسبت؟ كنحسب شحال عندي من بسودو ولا اول كيف. دونك غادي نجي لهنا ونعمل سيليكت. شنو هي لا فونكسيون اللي كتحسب؟ هي كاونت. فوالا ديال لي بسودو فروم مومبر ونعمل انتو شنو؟ انتو ان. صافي هاكي كنديكلاري فاريابل. هاكي كنافيكتيه اما بسيت وكتعطيلو شي قيمه معروفه اولا بسيليكت انتو في الاخر. صافي هادشي اللي قال. استاذ ضروري نعطيو هذيك سيت غوسوان زيرو. لا هادي ماشي ضروريه هادي. تقدر غير هنايا غير ديكلاريناه وهنا عمرناه. صافي. دونك نعملو هنا ريتيرن هاد الان. ما تنساش الان. صافي ديكلاريت فاريابل حطيت فيه العدد ديال لي مومبر دونك الكاونت ديال بسودو فروم ممبر انتو ان وريزورني داك الان وشديت بالان. غادي نعملو اكزيكوتي. دابا الا جيت لهنا لي فونكسيون لا فونكسيون شنو سميناها هادي ياك ان بي ام فورم. نقدروا نعيطوا لها بسيليكت. دونك شحال عاد لي هنايا ستة. هانتوما سيليكت سميتها بروسيدور كنا كنعيطوا لها باش بكول. دونك فونكسيون كنعيطوا لها باش بسيليكت. دابا شكون يقول لي الا بغيت نكري واحد لا فونكسيون ما تعطينيش كلشي انا نعطيها لافيل وهي تقول لي شحال كاين مومبر في هذيك لافيل؟ شنو غادي نعملو هنا؟ غنزيدو بارامترز. فوالا دونك ديليميتر سلاش create function nombre par ville مثلا. شنو غادي نعطيها دابا؟ لا فيل. دونك لا فيل نعطيها في تيب تكست تكست وهي غادي تريتورني شنو؟ ان في حق بينات. انت. صافي دونك بيجين ديكلار كلار ان دو تيب شنو؟ انت. نزيدو نعطيو اون فالور باغ ديفو هي ديفولت زيرو اولا ست ان غوسوا زيرو مثلا. باش تعرفوا لافيكتاسيون كومون سا سفي صح. دابا انا ما غاديش نعطيه قيمه زيرو لحقاش ديجا انيسياليزيتها هنايا. غادي نجيب العدد ديال لي مومبر في هذيك لافيل. بمعنى شنو خصني نعمل سيليكت الكاونت ديال البسودو مثلا ولا ديال اول فروم مومبر وير ويرفيل لافي. غادي نعملو ريتيرن ان ونشدو باش بالان.
لاحظوا معايا مزيان. دونك عندي شي ايرور. دونك سيليكت كاونت ديال ديك بسودو. بزودو واقيلا. دونك انتو هنا ديكلاريتو وهنا نزلت له القيمة ديال السيليكت. دونك هنا مشيت شارشيت شحال عندي مومبر في هذيك لافيل ونزلتها في الان هنا. دونك هذه فيها مشكل يمكن. ديكلار انت الا هوتي شي حاجه تلقى تما ديليميتر بوان فيرغول. لا هنا فين كاين المشكل جو كخوا. لا هنا زدتي نعم هاوتي شي حاجه تلقى هادي. شوف تما ديليميتر عاملين بوان فيرغول. فاهم. ماشي في هاد التكست اللي فين كتكتب في حتى حدا اكزيكيوتي. حدا البوطون اكزيكيوتي لتحت اها هاو بحال اسم الاكزيكيوتات. شوف تما ديليميتر عاملين بوان فيرغول. هاي دي حدا ديك اللي كتكوشيها افيش. وليني ليرور كيقول لي هنايا كاينه ليرور. جرب أستاذ تزول ديك ديفولت. هي ديفولت اللي فيها المشكل. انا هذه اللي ظنيت هنا. مازال كاين المشكل. دونك هذه ما فيهاش مشكل. دونك ديفولت. أستاذ في كرييت فانكشن في ديك غوتورن ما نسيتي واقيلا خصك تعمل تمينا غوتورنز. ريتيرنز هذه هي ليرور. ريتيرنز انت بيجين ديكلار. هذه راه صحيحه هذه. دونك سيليكت الكاونت فروم. دابا هنا ما كيعطيكش حتى ليرور اكزاكتومون فين. قال لك ايغور دو سانتاكس بخي دو. هنا راه عطاه لك. دونك هنا ماشي ريتيرن مي ريتيرنز هنا. دونك هذا هو فين كان المشكله. غير هاد الاس هي اللي كانت بوزات لي بروبليم. دونك هادي بحال الروكيت قبيله. غير دابا زدت لها واحد البارامتر هنا. هانتوما عملت سيليكت الكاونت ديال بسودو كنحسب شحال المومبر. وير هذيك لافيل هي هاد الفيل اللي عطيتهم بارامتر وكنزلها فين في الان. وإلا عملنا اكزيكيوت هي تسكريات لا فونكسيون. دونك إلا مشيت دابا نقدر نعيط لها. ها هي كي سميتها. ها هي هادي ياك. دونك إلا عملت اكزيكيوت عطيتها مثلا طونجي خصو يعطيني جو كخوا شحال 4. شوفوا واش غندير 4 ديال لي مومبر في طونجي. دونك ها 1 ها 2 ها 3 ها 4. دابا إلا عطيتو كازا نورمالمون خصها تعطيني 2. دونك نعطيو كازا. نشوفو لا بروسيدور لا فونكسيون ديالنا هاهي. دونك حتى هنا عيطنا لها باش بسيليكت السمية ديال لا فونكسيون دوزنا لها واحد لو بارامتر. واش تفهمنا؟ دونك هنايا حتى لدابا خصك تعرف غير السينتاكس باش كتكري اون فونكسيون ولا اون بروسيدور. وفي وسط لا فونكسيون ولا لا بروسيدور خصك تعرف كيفاش كديكلاري واحد لا فاريابل وكيفاش كتافيكتي لها واحد لا فالور. دونك اما كنخدمو باش بست الا كانت القيمة معروفة او لا بسيليكت انتو. صافي. يلا ندوزو نشوفو لا كيستيون سويفونت. يلا قال لك من بعد créer un programme qui renvoie le nombre ديالش des membres inscrits pendant les 10 derniers jours. دونك اللي تسجلوا 12 ايام من الاخر. يعني
خصنا نحددوا استاذ واحد التاريخ د البدايه باش نمشيو عليه. لا دابا لي دي ديرنيي جور معروف اخر كتعمل غير الديت ديال كيور ديت ناقص الديت ديال دات فوالا. دانسكريبسيون تكون اصغر من 10. دونك هذاك الانترفال انتبه معايا مزيان، هذيك لا دات دانسكريبسيون انت دونك دابا شنو هي دابا كيور ديت ياك دابا ناقص 10 شنو هي؟ هي كيور ديت ناقص شحال 10. بمعنى لي مومبر خصهم يكونوا في هاد لا دات ديال الانسكريبسيون ديالهم خصها تكون في هاد الانترفال هذا ياك اللي تسجلوا هادي 10 ايام بمعنى من دابا ونقص 10 ايام هذا هو الانترفال. دابا انا بنقدر نقص هنايا خصني نخدم باش بلا فونكسيون عقلتو عليها 2 days. نقدر ندير دي ديفيرونس بالايام عقلتو فين يكون عندكم ان تريتمون اللي كتحتاجوا ديروا دي تريتمون بلي جور قلت لكم تبدا تكونفيرتيو لا دات 2 دايز لان الا مثلا الا طاح في واحد ماشي في نفس الشهر غادي تعطيكم مشكل واش فهمنا. دونك انت باش تاسيوري بان غادي ينقص 10 ايام ولا غادي ينقص 5 ايام ولا غادي ينقص 3 ايام عمل الكالكول ديالك باش ب 2 دايز بمعنى هذيك لا دات دانسكريبسيون عاوتاني شنو هي خصني نعمل لها 2 دايز ديال لا دات دانسكريبسيون بين شنو 2 دايز ديال كيور ديت ناقص 10 اند 2 دايز ديال كيور شوف 2 دايز شنو كتعمل هاد ما تخربقكمش هاد 2 دايز هاد 2 دايز راه غير كتكونفيرتي اون دات كتكونفيرتيها لي جور بمعنى دابا كلشي كونفيرتيتو ل 2 دايز بمعنى حتى لهاديك لا دات دانسكريبسيون في الوير خصني نقول له 2 دايز ديالها بين شنو 2 دايز ديال كيور ديت ناقص 10 مع 2 دايز ديال كيور ديت. دونك هاد الانترفال الزرق هنا فين خاصها تجي لا دات دانسكريبسيون هنايا تقدر تخدم الا ما خدمت بغيتي تخدم ديك كيفاش الا بغيتي مثلا بلا ما تعمل هاد بيتوين تعمل كيور ديت هتعمل 2 داي ديال كيور ديت ناقص 2 داي ديال دات دانسكريبسيون تكون اصغر من 10. هي تقدر تعملها اصغر من او يساوي او يساوي 10 يساوي حتى هذيك صحيح. واخا صافي شكرا. دونك نشوفوا ليكزيرسيس نشوفوا لا ريبونس هي فهمت create functions منها كيستيون 5 return شنو int begin ديكلارينا واحد الان دو تيب int وحسبنا شحال عندي مناش مومبر وفي الوير لاحظوا معايا مزيان شنو عملت وير 2 دايز ديالاش ديال لا دات دانسكريبسيون بيتوين 2 دايز ديالاش ديما كتبدا بالصغير في بيتوين كتدخل في بيتوين هنا ديما هنا يعطي القيمه الصغيره عاد اند القيمه الكبيره. القيمه الصغيره شنو هي لا دات دابا ناقص 10 ايام والقيمه الكبيره شنو هي لا دات ديال دابا انتو ان وهذاك الان هو اللي عملته في الريتيرن. دونك نحاول نكزيكوتيو هاد لا فونكسيون هي كيستيون 5 نسميوها جروب 2 مثلا دابا الا مشيت للمومبر شوفوا معايا مزيان لا طابو شحال خصو يرد لي شوفوا هنايا وقولوا لي شحال خصو يريتورني لي الا عيطت لهاديك لا فونكسيون شحال من مومبر تسجل شوفوا في هاد واحد دونك واحد حقاش هادو كاملين راه اكثر من 10 ايام صافي هذا اللي يلاه تسجل البارح واش فهمنا. شوفوا دابا الا عيطت لا فونكسيون كي سميناها
كيستيون 5 جروب بجوج، ها هي. ردت لي شحال واحد عيط لها باش بسيليكت ريتورنات واحد، لحقاش مومبر واحد هو اللي مسجل. هادي 10 هي صافي. دابا قالك لي 10 بروميير جور، دونك لي 10 بروميير جور شنو خصني نعرف هنايا؟ خصني نعرف اول دات، مثلا الا سمينا هاد دي واحد صافي، ودي واحد زائد شحال، صافي. خصني نعرف اول دات، اول واحد تسجل من هذاك فين غادي يبدا الحساب. باش نعرف اول واحد تسجل خصني نعمل اوردر باي لا دات وناخذ الليميت واحد. هنا غادي يكون الانترفال واحد بين هذاك الدي واحد والدي واحد زائد 10. مير انا واش الدي واحد كنعرفو ولا ما كنعرفوش؟ ما كنعرفوش، بمعنى خصني نعمل واحد لاغوكيت اللي غادي نريكوبيري بها الدي واحد، نديكلاري فاريابل ونافيكتي له واحد القيمه. هي ديك القيمه اللي غادي تافيكتا دابا غادي تكون دو تيب شنو؟ اما ديروها دو تيب دات وتعملوا كيور ديت 2 دايز صافي، اولا تعملوا 2 دايز مباشره وديكلاريو دو تيب انت صافي. دونك هانتوما شوفوا بدات حنا فسرتو بلي اول نهار كاين واحد لانسكريبسيون ياك، فوالا حيت كل الا باز ضروري دوني تكريات وما ما تسجل حتى تسجل شي حتى واحد واحد. في النهار الاول. لا حنا غادي نتبازاو على اول واحد تسجل هو باش غادي نبداو الحساب. صافي دونك انا ديكلاريتو انت لحقاش غادي نعملو كيور داي 2 دايز. واش فهمتو؟ علاش ديكلاريتو انت؟ لحقاش غادي نخدم 2 دايز. كون ديكلاريتو دات خصني هي اللي نعمل لها ديك الساعات عاد نعمل لها 2 دايز. دابا 2 دايز كتشد واحد لا دات وكتكونفيرتيها للايام، بمعنى لو تيب دو الروتور غادي يكون انت. ها هو ديكلاريت دي واحد دو تيب شنو؟ انت. وديكلاريت الان دو تيب شنو؟ انت تاو صافي. دابا هاد دي واحد واش عارفو ولا ما عارفوش؟ ما عارفوش. اول واحد تسجل داكشي علاش عملت سيليكت 2 دايز ديالاش ديال لا دات دانسكريبسيون فروم شنو؟ ممبر اوردر باي شنو؟ دات دات ديسكريبسيون. هنا بلا ما تعملوا اسك، لحقاش بار ديفو اسك، لحقاش بار ديفو من الصغير للكبير. ليميت شنو؟ واحد. انتو شنو؟ دي واحد. طبعا شفتو علاش ديكلاريتو انت؟ لحقاش شنو قلت له؟ ما قلتلوش سيليكت دات دانسكريبسيون، قلت له سيليكت شنو؟ 2 دايز ديالاش ديال لا دات دانسكريبسيون صافي. دابا عاد غادي نحسب شحال من ممبر تسجل. شنو غادي نقول له؟ سيليكت الكاونت ديالاش ديال البسودو فروم ممبر وير 2 دايز ديالاش ديال لا دات دانسكريبسيون بيتوين شنو؟ دي واحد اند دي واحد زائد شحال 10 وعاد ننزلوها في انتو ان وعاد نعملو ريتيرن ان هنا. هادي تعرف تبان لكم مزيان. خصو يكون بيتوين هادي دي واحد ودي واحد زائد 10. واش كنعرف دي واحد؟ ما كنعرفهاش. دونك شنو عملت واحد لا روكيت ها هي سيليكت 2 دايز ديالاش ديال لا دات دانسكريبسيون اول واحد تسجل. اول واحد تسجل شنو خصني نعمل؟ اوردر باي صافي اسك. الا ما عملتيش اسك بحال الا عملتيه. كون كنت باغي من الكبير للصغير مثلا اخر واحد تسجل، ديك الساعه خصني نعمل هنايا ديسك ديسك صافي. هاني جبرت هاد دي واحد. دونك فلا كونديسيون على من على 2 دايز ديالاش ديال لا دات دانسكريبسيون خصها تكون بيتوين شنو؟ دي واحد ودي واحد زائد شحال 10 عاد نزلتو فيه في الان. دونك غادي نحاولو نيكزيكوتيو ونشوف. ها هو كيسيون 6 جروب بجوج مثلا returns int غادي نعملو execute.
دونك إلا مشيت دابا لي فونكسيون، ها هي كيسيون 6 جروب جوج، شحال خصو يرد لي هاد لي 10 بروميي جور؟ يلا شوفو قولولي شحال خصو يرد. شكون هو أول واحد تسجل؟ اللي قبل الاخر. لا 03/10/2014. ثالث. دونك الثالث P3 هو أول واحد تسجل. يلا انطلاقا من أول 21 أيام شحال خصو يروتورني لي؟ شحال خصو يرد لي؟ دابا إلا جوج جوج. خصو يروتورني جوج، صافي لحقاش 3 شهر 10 في 3 وفي 7. وهاد نقوم هاد الجوج هاد. حدو 13. في 3 وفي 7. فوالا ما خصوش تجبر كل من 13 شهر 10. دونك أنا عندي 10 شهر 10 غادي تدخل 30 فايتة 13. أصلا هادو بلي زاني راهم دايز بمعنى شحال خصو يروتورني ليه؟ جوج. دونك إلا مشيت الفونكسيون إكزيكوتي تا هي، هما جوج ديال لي مومبر اللي تسجلو في 10 أيام الأولى. صافي. قالك créer un programme qui calcule la moyenne d'âge des membres et qui affiche ceux qui sont âgés plus que la moyenne. واش بدا فونكسيون لا بروسيدور هادي؟ بروسيدور. تكون بروسيدور لحقاش كي افيشي قالك. صافي. دونك شنو خصني نعمل؟ الشرط عندي على ايش؟ على لاج، خصو يكون كبر من لا موين. واش لاج عندي كوم كولون عندي لاج، واش نقدر نعمل افي جي اج؟ غادي تعوض اج باش بكيور ديت ناقص دات نيسونس. فوالا. هادي هي اللي غادي تريتورني لاج وعاد تعملها الافريج. دونك هنا تقدر تعملها بروكيت امبريكي، تقدر ديكلاري فاريابل وعاد تيستي عليه. بمعنى تقدر ديكلاري واحد الام ولا موين وتحسبها سيليكت افريج ديالاش ديال يير ديالاش ديال كيور ديت العام دابا ناقص العام ديالاش ديال لا دات دو نيسونس اج موين فروم ممبر انتو ام. تقدر تعمل هاد، شديت داك لاج موين حسبتو ونزلتو في واحد الفاريابل اللي سميتو شنو هي ام. غادي ندير لا روكيت الثانيه شنو هي سيليكت اول فروم ممبر وير الير ديالاش ديال كيور ديت ناقص الير ديالاش ديال لا دات دو نيسونس اكبر من قطعا ام. داكشي علاش قلت لكم تقدر هنايا تعمل لا روكيت ام بريك هادي كامله اكبر وتفتح هنا شنو هاد السيليكت هادي كامله، ولكن ما تكوبيش انتو ام حتى لهنا ونزلها هنا. واش فهمتوا؟ دونك اما تكالكوليها في واحد الفاريابل ودير اكبر من قطعا داك الفاريابل، لان هاد ام شنو هو وهاد صافي. غير انا دزت بهاد الفاريابل اللي سميتو ام هنا حسبتو عاد قلت له اكبر من هادي بلا ما عملت اون روكيت امبريك. هانتو نسميوها مثلا كيستيون 7 جروب دو مثلا. صافي. دونك إلا عملنا اكزيكوتي كيستيون 7 بروسيدور ها هي. دونك هما هاد. دابا إلا جيتو تحسبو
لاج موين، هادو كاملين غادي تجبرهم دايزين المعدل ديال لاج، تتفيريفيوهم من بعد. صافي. علاش عملنا بروسيدور؟ لحقاش كتافيشي لا ليست، ماشي كتريتورني واحد القيمه. يلا نشوفو لا كيسيون ولا ليكزارسيس جوج. وكان عندي جوج د لي طابل، عندي واحد لا طابل امبلوي وواحد لا طابل ديبارتمون. النيميرو ديال الديبارتمون راه كلي اترونجير في لا طابل امبلوي. بما انا هادي في الام سي دي شنو كان عندي؟ واحد لومبلوي خدام في ديبارتمون واحد ديبارتمون يقدروا يكونوا خدامين فيه بزاف ديال لي زومبلوي. دونك الجهه الكبيره هي شنو؟ هي ديبارتمون. دونك الكبير مشى عند الصغير هنا. صافي. دونك الا بحال تبغيو تكريو لي طابل غادي تبداو باش ديبارتمون عاد دوزو الامبلوي هنا. يلا شنو قالك؟ écrire un programme qui permet de supprimer. لان ماشي بالضروره فونكسيون بروسيدور كتعمل في وسطها غير سيليكت، تقدر تعمل انسيرت، تقدر تعمل ابديت، تقدر تعمل ديليت، لان هو بروغرام كتب فيه اللي بغيتي. تقدر تكتب فيه بزاف د لي روكيت. واش تفهمنا؟ ماشي بالضروره يكونوا دي روكيت دو سيليكسيون. بحال دابا هنا شنو قال لك؟ خصو يمسح ياك لي ديبارتمون اللي فيهم او مثال، ويافيشي لك شحال من ديبارتمون تسوبريم. ليدي شنو هي؟ خصو يسجل بعد هادوك لي ديبارتمون كاملين اسفل، وعادي يمسح وعادي يعمل بحال كتقول الفرق. الانترفال بينات، الفرق بينات. دونك غادي تحسب في الاول ياك شحال كانوا عندي، وتمسح، وتولي تحسب عاوتاني شحال ولاو عندك، وتنقص الاول تنقصو من الثاني. هذاك هو لو نومبر اللي غادي يكون سوبريم. مثال نرجعو لهنا لا طابل ديبارتمون مثلا، نزيدو شي ديبارتمون مثلا ثلاثة. ديبارتمون ثلاثة، هذا فيه الاو ياك، نورمالمون خصو يمسحو ياك. صافي. عندي ثلاثة ديال لي ديبارتمون. دونك إلا عيطت لا فونكسيون شنو خصها دير؟ خصها تمسح هذا، وغادي تقول لي شحال تمسح واحد. باش عرفت شحال تمسح في الأول حسبت كانوا عندي ثلاثة، ومن بعد ما نمسح شحال غادي يوليو عندي؟ جوج. دونك ثلاثة ناقص جوج غادي خصها تريتورني شحال؟ واحد. صافي. شوفوا معايا مزيان شنو عمل. بروسيدور ولا فونكسيون اللي بغينا. دابا انا ما غاديش ندير ريتورن، غادي نافيشيهم. تقدر تعمل سيليكت وتافيشي بونجور مثلا، غادي تافيشي لك بونجور. واش مفهوم؟ دونك شنو عملت انا؟ كرييت شنو بروسيدور سميتها كيستيون اكزرسيس جوج، كيستيون واحد اكزرسيس جوج. ديكلاريت الان واحد قبل ما نمسح، والان جوج من بعد ما نمسح، والان هو الفرق بيناتهم. صافي. ان واحد قلنا قبل ما نمسح، بمعنى سيليكت الكاونت ديال نيميرو ديبارتمون فروم ديبارتمون انتو شنو ان واحد. ها هو الان واحد شنو فيه شحال عندي من ديبارتمون قبل ما نمسح. صافي. من بعد غادي يجي شنو ديليت فروم ديبارتمون وير نيميرو ديبارتمون لايك بورسونتاج او بورسونتاج. قال لك اللي فيه شي غادي تمسح لي كاع اللي فيهم ال. صافي. من بعد شنو عملت؟ سيليكت الكاونت ديال نيميرو ديبارتمون فروم ديبارتمون انتو ان جوج. بحال هادي غير هادي قبل ما نمسح وهادي من بعد ما نمسح. دونك شحال مسحت؟ هي ان واحد ناقص شنو؟ ان جوج. ها هي ست ان غسوا ان واحد ناقص ان جوج. كون عملنا فونكسيون غادي نجيو لهنا نعملو ريتيرن. انا بغيت نعملها بروسيدور باش نافيشي بحال الميساج. داك الميساج شنو فيه؟ سيليكت بيفور. كتب اللي بغيتي هنا. عقلتو راه هادي خدامه بحال كونكات. عقلتو راه كونكات كتكونكاتيني مثلا شين دو كاركتير مع كولو. لا كونكاتيناسيون كتعمل فيرغول. ها نتوما شنو خصو يافيشي لي؟ بيفور شحال كان عندي؟ خصو يافيشي لي ثلاثة. افتر شحال بقاو؟ جوج. وديليتد شحال؟
واحد، هادشي اللي خصو افيشي نورمال ياك. شوف واش effectivement غادي افيشي لي داكشي. دونك بروسيدور كيستيون واحد اكزرسيس جاي بيفور شحال 3 افتر شحال 2 وشحال تمسح واحد. دونك الا مشيت نشوف لا طابل ديبارتمون غادي نجبر فيها شحال غير 2 بما أنا كانوا 3 قبل ومسحت شحال 1 وشحال بقاو 2. دونك العدد اللي تمسح هو الأول ياك ناقص من بعد ما مسحت. داكشي اللي عملت هنا وإن 1 ناقص إن 2. واش تفاهمنا؟ السلام. يلا نشوفو لا كيسيون اللي موراها. دونك هادوك ماشي ساهلين هادوك لي كيسيون اللي بقاو. غير أنا شوف ان بروغرام ولا فونكسيون ولا بروسيدور ماشي بالضرورة كتجبر فيها غير سيليكت. لاحظوا هنايا شنو جبرت ديليت انت حسبت قبل ومسحت وعاد وليت حسبت من بعد وعاد افيشيت ولا نقدر ريتورني كون كانت فونكسيون نقدر نعمل ريتورن هاد الان. دونك لا كيسيون كي سوي شنو قالك écrire un programme qui permet d'afficher le matricule, le nom ou le salaire ديال كاع les employés. بروسيدور procédure هاد صافي. دونك هاهي ما فيها والو. كرييت بروسيدور سميناها كيسيون 2 اكزرسيس 2 بيجين سيليكت الماتريكول شنو خو ولو نو وشنو خو والصالير منين من امبلوي صافي. يلا لا كيسيون الاخرى écrire un programme qui permet d'afficher les 5 premiers employés qui touchent le salaire le plus élevé. يلا شنو هذا؟ حتى هي بروسيدور اها واش صرت شنو غتعمل الاوردر سيل. باي سالير وغتعمل ليميت ديسك ديسك كبير الصغير فوالا ليميت 5. فوالا. دونك سيليكت اول فروم امبلوي اوردر باي سالير ديسك. ما تنساوش هاد الديسك باش يعطيك من الكبير للصغير وتعملوا ليميت ديالاش ديال 5. فهمنا؟ دونك هكا كنكونوا سالينا تي بي. دونك الحصه الجايه ان شاء الله غدا ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا كومون écrire des structures logiques de contrôle بحال الاف والالز اي فوست بروسيدور ولا فوست فونكسيون كيفاش نكري اف كيفاش نعمل بوكل الى اخره. دونك غدا ان شاء الله غادي نشوفوا كومون فيغ لي تيست وكومون فيغ دي بوكل. إن حتى دابا شنو خدمنا ما كاين لا تيست لا اف لا بوكل لا والو. كاين غير ديكلار مع سيليكت ولا سيليكت انتو. كنخدم غير بفاريابل كنحط فيه واحد القيمه ولا نقرا منه واحد القيمه صافي. وغادي نحاولوا نسجلوا لا سيونس